السلام عليكم متتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى والله كلشي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم معكم نهار جديد والفيديو جديد. المتتبعين ديالنا، غنبداو الفيديو ديالنا ان شاء الله باذن الله بواحد ان شاء الله غادي نصوبوا الصوف ديالنا ديال رمضان. مبروك عواشركم، والله يدخلوا علينا برزق وبالتيسير، والله يتقبل لنا ومنكم وجميع المسلمين، والله يعطينا رزقنا ان شاء الله شي حجه والله عمرنا ان شاء الله. علاش لا؟ اليوم غنشوفوا معكم ان شاء الله الصوف ديالنا بطريقتي انايا، كل الطريقة ديالو. عندي هنا دايرة 2 كيلو ديال اللوز و2 كيلو ديال الجنجلان. النص ديال الجنجلان طحنتو، قلي نقيتو غسلتو بطبيعة الحال وطحنتو حتى طلق الزيت ديالو، ها هو. واللوز حتى هو قسمتو، اللوز قسمتو على ثلاثة والجنجلان قسمتو على جوج مرات. النص طحنتو حتى طلق الزيت ديالو، الجنجلان حتى هو نص طحنتو حتى طلق الزيت ديالو، وخليت النص ديالو ها هو مقلي بطبيعة الحال وموجود باش نخلطو معاه من بعد. ملي ان شاء الله نخلط الصوف عاد نبقى ندير معاه هذا الجنجلان واللوز حتى هو النص من هذاك 2 كيلو. هاد تقريبا نقولي الرابعه، فايته الرابعه وزيادة جاي نص كيلو. خليته مهرمش، هذا راه ما حيدش ليه القشور ديالو. انا شديته مسحته بالفوطه مزيان ودرته في الفران حتى تقلى وطحنته هرمشتو، ها هو راه غير مهرمش. والثالث ديالو هو هذا اللي ان شاء الله غادي نحتاجوه للتزيين. وعندي هنا الرابعة مخلطه ما بين حبه الحلاوة وما بين النافع ان شاء الله باذن الله. وعندي هنا واحد الكويس ديال القهوة كحلة، صراحة هي الاولى ان شاء الله باذن الله. وعندي هنا واحد 2 كيلو ديال الطحين، عندي 2 كيلو ديال ال force وعندي نص كيلو ديال القمحه فينو ان شاء الله باذن الله. دابا غادي نمشيو خصنا نحيدو peignoir وغنديرو الليغا ديالنا ان شاء الله باش نجيو نخلطو، غير نخلطو واحد شي شوية. ديك الساعة ان شاء الله غادي نديرو في العجانه ديالنا ان شاء الله مزيان باش هي اللي غتدلكو لينا مزيان، هي اللي غتخلطو لينا ان شاء الله باذن الله. وهاد القهوة هذه صراحة ها هي، نوريها لكم، ها هي هذه القهوة ديال DXN، راه ما كتخطانيش صراحة، راه ديما كنشربها وكتجيب لي النعاس ملي كنشربها. ما نكذبش عليك، كنبقى واحد نص ساعة بحال هكاك صافي كنجبد عليه. وبصحتكم وراحتنا، بالصحة وراحتنا جميع. وحنا ان شاء الله رجعنا معكم، غادي نحيدو هذا اللي غنخلطو في الاخر. بسم الله. ها هو الدقيق ديالنا، غنضيفو عليه هاد اللوز والجنجلان اللي هو مطحون. بسم الله. غنديرو عليه هاد الزلافه ديال الحلاوة، بسم الله. خلطت معكم هذا مزيان، عاد ديك الساعة نرجعو معكم باش ما نطولش في الفيديو. هنا درنا داك اللوز ودرنا داك الجنجلان المهرمش، ها هما خويناه. دابا غادي نخلطو مزيان، غندير ليه ليدام عاد ديك الساعة نديرو في الماكينة حيت هي اللي غتدلكو ليا مزيان. ها هو الصوف ديالنا ولا مزياناتهم. كيبقى يدلك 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 شويه بحال الدم. ها هي تبارك الله كتدلك راسها. انا دلكتهم ما نقولش. تبارك الله. ها شوف تبارك الله شحال دلكيت، شحال زوينين. تبارك الله السوبيره، وتبارك الله باقي البانيو. شويه ليك شويه العزيز عليك ضروري. هانتوما السفوف ديالنا تبارك الله الصلاة على النبي خرج زوين، وخرج تبارك الله هو هذاك. ها هو ما نقولش لكم عليه تبارك الله.